لك. يلا يلا، منين حضرتك؟ من المغرب؟ من المغرب. تحياتنا لاهل المغرب والله. يلا قول يا رب حبيبي، يلا يلا موفق موفق يا رب. يلا. no زخلقة، لا زخلقة، no زخلقة، وحدة بزخلقة وحدة بلا زخلقة معلم. شو الترتيب؟ وينه صحيح طلال؟ وينه؟ ندق له هلا، نقول له وينك؟ قال عم يدخن، صار عم يدخن طلال والله. والله انا نعسان. شو اكل يا مام ب 45 ليرة؟ شو السندويشة هي؟ فروجة حقها 20 ليرة اليوم. Reloading! Team match, let's go. درع. First point for the red team. بس اللي انت شو عم يعمل؟ تمام؟ ما بصير شباب تغششونا. زحلق هاد يا اخي، انا ما بعرف يلعب اذا واحد ضدي زحلق. لا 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 خلص اتركه، وافقت معه انا من البداية. ولي خلينا نهدي معه معلم، هذا بدك تهدي معه. بشيلهم انت هو اخذ كده. وين راح هذا؟ شباب. Cover me. اطلع يا عم الزحلق يا اخي، انا ما بلعب هيك والله، ما بعرف العب بالزحلق. يلا No mercy! Reloading! قل له يوقفها من العزابات. هي الزحلقة توقف. المشكلة انه هي بس بال TDM، عرفت يعني؟ لعبني على mode ال classic على نفس النظام. ما بتفرق. لا اله الا الله. ماما ping و واطي على فكرة. ها سامع؟ okay الله، هي الزحلطة، الزحلطة ابدا انا ما بعرف العب ضد الخصم هيك. وين هو ها؟ اخذ headshot. ليك يا الله كيف الزحلط. اخي قل له هي فازة، هو قل له فازة، قل له فازة، هي قل له فيستا. يلا بيقول لك سامر انت فيستا، هي تعال العب زحلق. وينك؟ قال بيقول لك اسمعني قارني قارني. الو سامعني؟ وينه؟ ليش قتلتوه؟ عم بقول لك ما قتلته على بوكس، ما بس هو دم شعره كان. اخي برافو، هي فيستا انت، هي فيستا، هي انت روح العب بلا الزحلقة. يلا يلا GG. okay يلا. ما حلوة هيك بيزحلق وخلص، شو بيعرفني بصير بيطير. شو هذا؟ تاكل بان انت.